بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله هنتكلم في الشابتر ده. عندنا طبعا احنا اتكلمنا على الانتيتي اوبجكت والفيو اوبجكت في موضوع الكودينج او قصه البروجراماتيكلي، ونسينا او سيبنا موضوع الابلكيشن. طبعا الابلكيشن مديول من اهم الاجزاء اللي بيتكتب فيها كود. ليه؟ لان انا اوريدي ببقى ماسك كل الفيوهات. يعني انا لو عايز افلتر فيو اوبجكت معين او اشتغل على فيو اوبجكت معين بدخل جوه الكود جوه الفيو اوبجكت ده، وابتدي بقى احدد هعمل وير كونديشن معين عليه، هجيب فاليو من فيو ثانيه باستخدام الاكسسوار وهكذا. لكن انا لو محتاجه اعمل كود، مثلا اخد جمله وير كونديشن من على فيو اوبجكت، وجمله السلكتيه دي هانسرتها في فيو تاني ممكن ما يكونش ليه اصلا اي علاقه بيه، ولا في اكسسور ولا في اي حاجه ليها علاقه بيه. تمام. هعمل الكلام ده فين؟ في لو انا هشتغل على الفيو اوبجكت، خلاص هو نهايتي الفيو اوبجكت اللي موجود ده او الفيو لينك اللي موجود ما بيني وما بين التاني. لكن انا عايز اخد داتا من فيو اوبجكت واديها لفيو اوبجكت تاني، لا انا محتاج الكونتينر بقى اللي بيجمع كل الكلام ده. فايه الكونتينر اللي بيجمع كل الكلام ده؟ هو الايه؟ هو الابلكيشن موديول. لو جينا فعلا دلوقتي على الابلكيشن موديول عشان ابتدي افعل موضوع الكودينج فيه، دبل كليك على الابلكيشن موديول ده. اولا نشوف الداتا موديل. الداتا موديل موجود عندي ديبارتمنت، وموجود عندي الفيو لينك اللي موجود فيه، وعندي هنا امبيدز. طيب تعالى نشتغل كده مثال صغير قوي. اللي انا هعمل وير كلوز على الامبلويز. عايز اعمل جمله وير اطبقها بالكودينج على الامبلوي اي دي، وعايز كمان اطبق وير كونديشن. تمام. باستخدام بايند فاريبل. يعني عايز ازاي اشوف نقدر نطبق وير كلوز عاديه، وازاي وير ويكون عندي فيه بايند فاريبل انا هكريته بالكود. يعني مش هو اوريدي حاجه موجوده وانا هنده لها، لا ده انا هعمل ديفايند بايند فاريبل عندي داخل الكود بتاعي. تمام. وايه تاني؟ هنبتدي نشوف برضك ازاي نعمل مثلا حاجه زي وير كونديشن. تمام. نفلتر داتا بتاعت مثلا الموظفين، ولما نيجي قسم معين، مثلا قسم رقم 16، عايز ادي بونص للناس اللي شغالين في القسم ده، فهعمل مثل تعملي حاجه زي دي. بفلتر بقسم بديلها اتنين ارجمنت. ارجمنت الاولاني رقم القسم، والارجمنت الثاني البونص اللي انا عايز اديه للقسم ده. فتعالى نشوف الامثله دي ان شاء الله هنشتغلها ازاي بالكود. طيب انا عندي هنا طبعا جافا كلاس، فاجي هنا بفعل الجافا. عندي حاجتين، عندي الديفينيشن وعندي الابلكيشن مديول امبل. طبعا بشتغل على الابلكيشن مديول امبل، مش هعمل حاجه في الديفينيشن كلاس. احنا عارفين الديفينيشن كلاس ده عباره عن ايه؟ عباره عن الميتا داتا، او اللي هي بتساوي عندنا هنا زي الاكس ام ال فايل. فلو جينا هنا عملنا اوكي، فعلنا بالفعل الابلكيشن مديول كلاس او الابلكيشن امبل كلاس. في البداية كده طبعا انت عايز تفعل الاوراكل دوت جيبو دوت نمبر عشان خاطر ما يعملكش اي مشاكل في الامثله بتاعتك. import دي خطوه اولى انا دايما بعملها، import اوراكل. لان احنا اتفقنا قبل كده ان هو باي ديفولت بيروح على ايه؟ على جيبو دوت لانج. اوراكل دوت جيبو دوت سيرفر دوت نمبر. انا مش عارف ليه مصمم بصراحه اكتب جيبو جي او بي، جيبو دوت سيرفر دوت نمبر.
طبعا معلش هي oracle.java.domain.number مش oracle.java.server.number، فعشان كده ده كان سبب المشكلة. طيب هنا موجود عندي ايه زي ما احنا شايفين كده، هتلاقي في في كل الفيو اوبجكت اللي موجوده. يعني انا مثلا هنا عندي حاجه اسمها في الداتا موديل، عندي هنا امبلويز واحد. فلو جينا هنا قلنا جيت امبلويز واحد، هتلاقي دخلنا هنا جيت امبلويز واحد اهو موجود الانستنس بتاعه زي ما احنا شايفين. طب لو غيرته هنا، يعني انا مثلا هنا ده امبلويز واحد، ده النيم بتاعه هو موجود امبلوي واحد، هسميه امبلوي واحد واحد. وسيفت الكلام ده، وتيجي هنا الامبلوي واحد اللي كان موجود هتلاقيه امبلوي واحد واحد زي ما احنا شايفين. تمام. فده هنا عبارة عن ايه؟ بيقول لي كل الفيو اوبجكت اللي موجودة عندك، تمام، بالفيو لينك اللي موجودة عندي داخل الابلكيشن موديول بتاعي. لو جينا هنا بمنتهى البساطة ابتدينا بقى نشتغل كود صغير كده، هقول له هنا public method بتعمل work flows معين، public void execute query. طبعا الاسم query مش ستاندر بقى. بتاخد ايه؟ بتاخد مثلا argument معين، الارجمنت ده هيكون number، اسم مثال، وبس. طيب انت عايز تعمل ايه؟ انت عايز تعمل work flows. work دي بتقول لي هتدخل للامبلوي 2 اللي هو الانستنس اللي موجود ده عشان تفلتر على الامبلويز، وهنا سوري امبلوي واحد واحد. تمام، عشان خاطر تعمل ايه؟ تديله ورك كلوز. لما تديله سال او تديله اي دي معين، خليها اي دي، اي دي، هتديله اي دي معين فهيتفلتر ويجيب لك الناس اللي في الديبارتمنت اي دي ده. نعملها ازاي؟ هنعملها بورك كلوز بسيطه، نقول له هنا this. الاول هجيب الفيو اوبجكت دوت اللي انا هشتغل عليه، ان انا عندي كل الفيو اوبجكت. this dot get employees. عندي employee واحد واحد وده انا عايز اشتغل عليه عشان اجيب اوبجكت منه كنترول وسبيس. كده خلاص انا بقى معايا الفيو اوبجكت. اختصارا هخليه employees. طالما معاك الفيو اوبجكت خلاص بقى معاك الفيو اوبجكت. عايز تطبق عليه فيو كرايتيريا، عايز تطبق عليه وورد كونديشن، عايز تطبق عليه بايند فاريبل، عايز تعمل اللي انت عايز تعمله. تعال نطبق الاول الحاجه السهله والبسيطه قوي اللي هي وورد كونديشن. فهقول له هنا this او ام على طول this دي ام دوت set where clause. ايه الورك كلوز بتاعي؟ ان الامبلوي اي دي او ان الديبارتمنت اي دي، department ده طبعا فيو اندرسكور اي دي هتكون equal كونكات مع الاي دي اللي انا هديهوله كفاريبل. بعد كده هتعمل ايه؟ هقول له هنا بشكل بسيط m دوت execute query. بس انت عملت الكويري بتاعك، هتعمل له عملية execute query. بس كده المثال بتاعك تمام وزي الفل. لو جينا هنا عشان نطبق المثال ده، طبعا انا هنا موجود على الفيو اوبجكت في جزئيه الجافا عشان اعمل عمليه اكسبوز، اطلع كلاينت انترفيس. الميثود دي تبقى موجوده معايا. اوكي.
اهي الميثود اهي، والارجيومنت بتاعها من نوع ايه، نمبر، وهي ميثود void واسمها execute. طيب عشان نطبق الميثود دي الموضوع بسيط جدا. تعالى هنا run الابلكيشن مديول. لو جينا هنا بس عملنا دبل كليك على الابلكيشن مديول، هيقول لي ايه هي جملة الكونديشن او هي الوير كونديشن اللي انت عايز تشتغل عليها. اقول له اولا الميثود اسمها execute update execute query، هي الميثود الوحيدة اللي موجودة. ايه هو اللي انت عايز تشتغل عليه، وليكن مثلا تخليها في قسم يكون خفيف كده وظريف 20 واكسكيوت. لو جينا هنا نفتح الامبلوي واحد واحد، زي ما احنا شايفين كده هيجيب لك الناس اللي شغالين في القسم رقم 20 بس، اللي هم ايه 2 موظفين. لو جينا هنا على الأوبريشن دي مرة تانية واديتها له مثلا كده بقسم رقم أي حاجة 70 مثلا 50 أي حاجة وإكسكيوت، هنلاقي هنا إن الداتا اللي طالعة الناس اللي هم شغالين في القسم رقم 50. فده بشكل بسيط كده الإيه إزاي تعمل مثلا وير كونديشن. طيب تعالى نشوف المثال التاني اللي احنا كنا بنتكلم فيه. احنا قلنا عايزين نعمل مثالين، خلاص طلع المثال دي مش محتاجها دلوقتي عشان هيحصل ايديتنج فيها، فطلعتها وبعد كده ادخلها مرة تانية كانترفيس. هنعمل بقى شوية editing بسيطة كده. أنا دلوقتي عايز أبلاي حاجة بسيطة قوي اللي هي موضوع البايند فاليو. يعني أنا عايز أعمل هنا بايند فاليو، هي دي مثل ما تاخدش أي حاجة، هي نفس الموضوع. وير إن الامبلوي الديبارتمنت أي دي equal نقطتين بايند فاريبل بي اي دي. دي الجملة البسيطة اللي هي خاصة بإيه بالوير. مش انت لما بتعمل وير كونديشن بتيجي هنا على الفيو اوبجكت، يعني تعالى كده على فيو اوبجكت معين، خطوات كرييتد البايند فاريبل انت بتعمل ايه؟ تيجي هنا على الكويري، اول بتيجي هنا تدخل تعمل بايند فاريبل معين، تعمل سيت بايند فاريبل تقول له وير مثلا يعني تعالى هنا نعمل تشيك، ممكن هقول له ايه وير ان الديبارتمنت اندرسكور اي دي ايكوال بايند حاجه معينه. تمام صح؟ مش بتعمل ده وبعد كده بتدخل على على جزئيه البايند فاريبل نفسها وتكريت بايند فاريبل. صح؟ هو ده اللي انت ايه بتعمله. طيب انا عايز اظبط الموضوع ده، بظبطه ازاي من غير بقى حته يعني بالكود. بالكود هتعمل نفس الموضوع. انا كده عملت الورك كونديشن، نو مش عايز اي تسيب. انا كده عملت الورك كونديشن وير set where false ان الديبارتمنت اي دي equal bind variable. طب انا عايز اديفاين البايند فاريبل ده، عايز اكريت البايند فاريبل ده، فبقول له هنا m dot set where clause param، يعني حط لي where clause parameter اللي هو البايند فاريبل. طيب البايند فاريبل بتاعي الاول سوري define bind variable، وبعد كده هعمل له عمليه set. انا اسف هقول له هنا دوت define the name where clause from. بيقول لي بتاخد 3 حاجات، بتاخد string تمام اللي هو اسم البايند فاريبل واوبجكت وانت من array. فهقول له هنا الفيرجن ده اسم ايه البايند فاريبل بتاعي كسترينج، اسمه نفس الاسم اللي موجود فوق دي اي دي. صح فعلا انا هنا عامل لا، أنا هنا عامله بي اي دي. شوف انا عامل ليه اصلا بي اي دي مش عارف، المفروض دي اي دي اللي هو department ID، أخليه ده ID. ده نفس القصة ده ID. وهنا مفيش عندي أي object null، مفيش عندي أي array null. طيب أنت كده خلاص عملت الإيه؟ عملت ال set where clause وعملت ال define bind variable. ناقص عندك حاجة بسيطة جدا إن أنت تقول له إن إيه؟
شغال لي الورك كلوز دي على البارامتر ده، فاقول له هنا الام دوت set where class param. انا عملت تعديل بسيط كده عشان في حاجه فعلا أنا اتلخبطت فيها. set ال v object dot set named where class named with class param بتاخد حاجتين. اول حاجه اسم البايند variable اللي اسمه depth id، والحاجه الثانيه object اللي هو الارجمنت اللي هتاخده اللي هو الاي دي نفسه. يعني هنا معناها بقول له خلي لي البايند فاريبل ده هو قيمته الاي دي اللي هو هيجي لي من فوق. بس طبعا هنا بتاخد ده اوبجكت فهحوله ده تو سترينج. يعني بحول الاوبجكت ده لتو سترينج، وبعد كده يعمل عمليه اكسكيوت. ده كده المثال بشكل بسيط. يبقى الخطوات تاني. أول حاجة عملناها عملت where plus هدي قلت له where in department ID equal bind variable. لسه طبعا مش متعرف. طب ال bind variable ده أنا محتاج أعرفه، فبقول له هنا defined bind variable defined where plus from، وقلت له إن اسمه depth ID اللي هو اللي أنا عملته هنا create ال bind variable. بعد كده هبتدي ادي قيمه للبايند فاريبل. فادي قيمه للبايند فاريبل ازاي؟ قلت له set name where class from الدبت اي دي والفاليو اللي انا هديه، يا اما اديله فاليو ثابته يا اما هنا ايه حطيت هنا ارجمنت او متغير اللي اسمه الاي دي. وبعد كده اكسكيوت كويري. الخطوه اللي بعد كده ان انا هعمل اكسبوز للميثود دي، ونيجي ران الابلكيشن موديول بتاعنا. ده انا هنا يا جماعه في المثال ده انا كريت find variable بالكود. تمام اوكي. وفي نفس الوقت يعني هو لو فتحت واحد واحد دبل كليك عليه جايب كل الداتا عادي اهو. لو جينا هنا شغلنا الاوبريشن دي وقلت له الفاليو اللي انا هديها لل كارجمنت او للبايند فاريبل ده وليكن هي مثلا رقم 20، وعملت له هنا اكسكيوت، وجينا نبص دلوقتي على الداتا تلاقيه هنا اشتغل على رقم 20. تمام. ده ازاي تكريت بايند فاريبل، وازاي تابلاي الوير كلاس باستخدام بايند فاريبل. هنبتدي نطبق المثال رقم 3. ده كده المثال بتاعي. هنظبطه بقى نخليه فعلا مش عايزة كاري بايند فاريبل ولا حاجة. أنا عايزة أقول له هنا وير إن الديبارتمنت أي دي اختصر في المثال شوية عشان ما يكونش طويل معايا. يكون كاتمة الأي دي، ومش محتاج بقى أي حاجة من الرغي اللي تحت ده. طيب أنا عايزة أعمل إيه؟ أنا عايزة أعمل حاجة بسيطة جدا. أنا عايز والله آه، ده يتفلتر على أساسه الموظفين، ويبقى فيه متغير تاني نمبر اسمه بونص. المتغير ادي هنا اوكي، ادي هنا اي دي معين فيفلتر ويجيب لي الديبارتمنت ده، وادي قيمه بونص فيحصل ابديت للناس اللي موجودين في الرو ده اللي موجودين مع الديبارتمنت ده اللي هم مثلا 5 موظفين 10 موظفين وهكذا. تمام. يعني طالما انت عايز تعمل ده يبقى انت كده محتاج تعمل ايه؟ كريت بروسيس ايتريتور بالظبط. فده اللي احنا السيناريو اللي احنا نبتدي نمشي فيه.
طيب انا دلوقتي فعلا جمله الوارد اتنفذت، فالمفروض اكسكيوت وتجيب لي ايه مجموعه داتا، فمحتاجه اعمل ايتريتور عشان اقدر اعمل عمليه ايتريت على الداتا اللي هتجيلي دي. فهعمل الكلام ده ازاي؟ هقول له هنا باستخدام الفي اوبجكت، هقول له ام دوت كرييت رو سيت ايتريتور. اتفقنا مع بعض عشان تاخد اوبجكت منه كنترول وسبيس، وطبعا هنا ده مش هيبقى ليه اسم باستثناء، ونسميه ام روز. نبتدي اللوب عليه ازاي زي ما احنا اتعلمنا قبل كده. خلاص انا كده بقى معايا الروسيت، هقول له ام روز، طبعا بوايد الاول عشان خاطر افضل اعمل عمليه اللوب عليه. وايد طول ما الام بس رو دوت هاز نيكست، الام روز دوت هاز نيكست، طول ما هو هاز نيكست هندخل جوه اول صف فيه، فاقول له هنا ام بس رو دوت نيكست عشان اعمل اوبجكت من رو. ف اوريدي هنا استخدمت نفس القصه، كنترول سبيس، كده انا بقيت جوه رو. فهقول له هنا ام رو مش روز لانها دلوقتي بقت موجود جوه صف. هجيب الكرنت سالري، هقول له هنا ام رو دوت جيت اتريبيوت واسم الاتريبيوت ده سالري. وهعمل هنا اوبجكت التايب بتاعه نمبر ساو equal get attribute، وده هيحصل له casting النمبر. طبعا الخطوات دي يا جماعة يعني مش بحفظ، هي فهم. خلاص انا دلوقتي هنا عملت execute query وده جايب لي مجموعة داتا كتيرة، فمحتاج اعمل iterate عليها. فعملت create process iterator عشان تبقى عندي الداتا بالكامل. فجبت الداتا، هدخل جوه دي كده الروز بالكامل، دخلت عملت اوبجكت من رو واحد، ودخلت جوه اول رو، عملت جيت الاتريبيوت اللي هي السالري وحطيته في متغير معين. بعد كده هقول له هنا بقى اعمل set دوت، خلينا بقى في this طبعا this دوت set attribute. طبعا باستخدام الرو، هقول له هنا this بقى، هقول له m، انا جوه الرو اوريدي، m رو دوت set attribute. اسمه ايه الاتريبيوت؟ السالري، والارجمنت بتاعته السال.
دوت اد نمبر، حط اي هو السالري اوريدي، ماشي دوت اد اللي هو البونص، اللي هو الارجيومنت اللي فوق ده. فده كده بشكل بسيط قوي. انا فعلا دلوقتي عملت الروز اتريتور عشان اقدر احط في جواها كل الروز اللي هي جايه من الاكسكيوت كويري دي، تمام، من الكويري اللي موجود. بعد كده جيت هنا قلت له بمنتهى البساطة وايل عليه عشان يعمل عملية لوبينج، ياخد رو يدخل جواه، يجيب الكرنت سيل واسيب بيه السيل دي بقيمة السيل نفسها دوت اد البونص اللي فوق اللي هي الكرنت سيل دوت اد بونص حسب ما انا بحب. لو ضغط من هنا برضه على كلاينت انترفيس، تعالوا ندخل دلوقتي على الابلكيشن موديول بتاعي ونرن. هي ميثود زي ما احنا شايفين كده بتاخد 2 ارجمنت من نوع نمبر اللي انا لسه عامل لها عمليه اكسكيوشن. لو جينا هنا ضغطنا على الديبارتمنت رقم 20 مثلا، تعالى نفلتر الاول. وتعالى نيجي على اوكي خليها. طيب تعالى عشان اوريكم المثال بشكل سليم، نعمل سكيت كويري ام دوت اوردر باي set order by class الديبارتمنت اي دي. underscore اي دي عشان يطلع لي حاجة مترتبة، عشان أوريكم بس المثال بشكل أوضح. وأوريك طبعا هطلع دي أوكي، وبعد كده ندخلها مرة تانية لأن أنا عملت تعديل عليها إكسبوز بيها مرة تانية. طبعا أهو لو جينا شغلنا ده، هنا الديبارتمنت رقم 10. بص الديبارتمنت رقم 20 السالري فيه كام؟ 6500 و13500 وبس، هما الاتنين موظفين دول، يبقى 6500 13500. طب لما نيجي نطبق الميثود دي اللي هي اللي معانا، تاخد طبعا 2 ارجمنت، الارجمنت الاولاني الديبارتمنت رقم 20 والبونص اللي هو هيطبق عليها 500 تانية، ونقول له اكسكيوت. بص دلوقتي الديبارتمنت رقم 20 كانت الفاليو اللي موجودة فيه 13500 بقت كام؟ 14000. والتانية كانت 6500 بقت بكام؟ 7000 زي ما احنا شايفين. طب انا طبعا عشان افلتر واطلع باوردر باي ديبارتمنت، تمام، الحركه اللي انا كنت عاملها هنا اللي انا كنت عامل سيت اوردر باي ما كانش ليها لازمه، انا مش عارفه بصراحه فكرت فيها ليه او ازاي. فشلتها. جيت هنا على الامبلوي، وجيت هنا على الامبلويز 11 على الفي اوبجكت بتاعه نفسه، قلت له في الوير كلاس بتاعتي في الاوردر باي بتاعتي هقول له اوردر باي ديبارتمنت اي.
عشان كده طلعت بترتيب القسم. تمام. لكن دي اصلا كنت لازم اطبق الميثود عشان تطبق، فطبعا ما كانش ليها معنى يعني. فده بس حاجه انا كنت حابه اقولها لكم في نهايه الفيديو. طيب احنا كده خدنا قصه ازاي تطبق وير كونديشن باكتر من طريقه. ازاي تطبق وير كونديشن بطريقه بسيطه، وازاي تطبق وير كونديشن وتديفاين بايند فاريبل بالكود، وازاي تطبق وير كونديشن. تمام. وتستفاد من نتيجه الداتا دي ان انت تعمل بيها ابديت في التيبل نفسه، او في جمله الوير دي في الفيو اوبجكت نفسه، تعمل بيه ابديت في فاليو معين، او في كولم معين، او في اتريبيوت، او عده اتريبيوت زي ما انت عايز طبعا. فكده ده بشكل بسيط قوي الموضوع الوير كونديشن. ان شاء الله الفيديوهات الجايه بقى نبتدي نشوف مثلا حاجه زي الفي كرايتيريا، ونبتدي نتعامل بشكل متقدم شويه جوه الابلكيشن. السلام عليكم.